وتبص للمثلث علشان ما فيش واحد يلفت انتباهك من المصلين، اكنك بتقرا من المثلث كانك ترى فيه ما تشرح، لانه بمقياس مثلث نواه الذره. مجسدها لك ذره 3 درجات اهي، مقلاب تشرح مثلثها، تفتح تخش للنواه العاشر. واحد، انت المخول من قبل رب العرش العظيم مباشر، نوع الامر يا خير يا شر. اكتمل مثلثك كده واعرف رايح فين، عشان هترتقي هتقول ايه؟ كل محدثه بدعه. بقانون الاحرف والارقام، الكاف كاف تكوين، وما ادراك ما بين الكاف والنون. هلال ميقات عجيب ذري واحرف وارقام. ترى في مثلث بل عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اول حاجه تشوفه كده ربك الله دينك كذا نبيك كذا. هتسيب مثلث هل ينتفع به الناس صدقات جاريه ولا ذو صالح. اول الاشياء حتى تجد مثلث ما لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. مقام كمل فيه. فهنا عندما ترتقي كل محدثة بدعة الكاف تكوين. ليه؟ لأنها تصف كينونته سبحانه وتعالى. كينونته لا يعلمها إلا هو، إلا ينقشع هذا الغبار القائم على هذا الصوت. تراب يعود للتراب على طول. خلاص الصوت، خلاص النفخة أنا نفختها تقدير العزيز الرحيم. ارتاح هذا الجسد عايز يرتاح. هذه الذرة تحمل الكثير ولا تعي. هي تعي الأمانة إلى أن إحنا عتدنا يعي من رقيبنا، بس عتدنا يسأل، ياخد بسبب السؤال لغير الله ما زال. اسأل ربك بقانون المثلث. تعي ما تقول وتودس. كل محدثة بدعة الكاف كاف تكوين، اللام لام حراك، بنسميها لام شمسية. طالما جاي من عمود وفيه هلال هنا بيؤدي للحراك، بس على فين؟ دي معنى كله بقانون الأرقام. الأحرف بتقول لك كاف تكوين كينونته لا يعلمها إلا هو. اللام لام حراك، إلى أين أنت ذاهب؟ ما هيش مستقيم، هي جايه من خط مستقيم ولكنها داخل خط مستقيم، لا رجوع منه الا اليه، لا هروب منه الا اليه. وانا لله وانا اليه راجعون. يا ان كنا تحت يا فوق ورحمته وهي احنا شايفين بأسنا بس، والرحمه الناس اللي ابتدائيه شايفين اهو. قال المثلث يعني ما شاء الله والله ما هم مبطلين دعاء. انا شفت الثلاثه بعد ما هدمت دار العباده، المحارب والكنائس والمساجد، انا شفتهم متحدين على ترابيزه واحده وبيصلوا في مكان واحد، محراب شويه وكنيسه شويه ومسجد شويه، حتى احنا نعي منهم ونتعلم ان كده يعني تصافحنا بالقلوب القائمه على ارواحنا الملقبه برقيب، ونحن عتيد. القانون عتيد كفايه يتعنصر منه في امنا حواء تؤدي الى 7 مليار عتيد، مع مراعاة الأسماء، وما هي إلا أسماء دلنا عليها عندما سألناه وصلنا لتامر وهيثم وعمه طبعا مع احترامي تامر وهيثم، أنا ما أقصدش تامر وهيثم الموجود فيهم تامر وهيثم هم خير أسماء، ولكن أصحاب رسالات، بس كمسميات نعي ليه كانوا بيسموا نفسهم مرة، وكانوا يسموا مثلا الراجل الخادم مثلا اسم كده حلو، ليه؟ علشان يبقى وجه، ليه؟ لانه راجل محترم. فطبعا انا كراجل مره لما اسمع اسماء زي دي، يعني احنا وصلنا كده، طب هنشوف المثلث ازاي؟ ليه؟ اصل احنا ما لقيناش اسماء ننسقها بالمثلث. لو كنا عرفنا ان الاسم الواحد بتحط جنبه رقم التسلسل ما يحصلش. الشجرة بتكون لها اسم واحد ويبقى الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، كلمة الرقم استحالة زي بصمة العين. هتحل لي مشكلة الأسماء.
بتاع اخواننا في الصين وفي مصر وفي كل دول العالم على ممكن. كل ما كاف تكوين، اللام لم حراك. إلى أين أنت ذاهب؟ إلى الجنة، أهي قدامك عين اليقين، جنة رضوان عندما ترضى نفسك عما أنت فيه وتسبح وتحمد وتشكر وتستغفر، ولا جاي تزوبع الدنيا عشان في ناس مطلوب منها قصاص وناس تقف تدعي لهم وعشان آية وملائكة وموؤودة بأي ذنب بتتسائل وإحنا عاملين مش واخدين بالنا. يقول أصل هي اللي عبرت على التراب وخلاص، والنفس ما نعرفش الموؤودة النفس بتقول نفس كفاية وتتعالى وتتعفرت وحاجات زي كده. لا احنا مصرين على ان ايه؟ لا طب ما خدناش النقاط ده معلوم ان يفتح لنا حاجه؟ لا، هو فتح له لكن احنا ما عرفناش ليه. وفتح لنا بس ما خدناش بالنا هو فتح لنا ازاي، انها حصل فيه في نفسه، يبقى هو اتكوى بنارها، يبقى نقعد بقى نسبح له ونستغفر له علشان هو اتبهدل علشان احنا نشوف النور كلهم. كاف تكوين، اللام انحراك الى الزوجين، يا ميمنه جنه يا ميسره نار، والزوجين نارهم عين اليقين. الجنه فيها مكيف وما العين رأت، اللي ما يشوفهاش اللي في النار اللي ماشي على الصراط على الشارع ده مش لاقي مأوى يكويه مع مقابل شويه على الاسفلت شويه شمس ساكنه فوق شويه صراطه صعب واحنا قاعدين نتفرج عليه مش عارفين ان ده اللي المفروض الضال اللي بيسموا الضاله يهديهم ويقول له خد يا ابني كده نظبطه، ما هيسرق وهيتي. ما هنا في معادلات عفشه، فالمفروض هنا نتقي هذه الشرور الكامنه في النفس الاماره بالسوء المسماه بعتيد. يبقى الكاف تكوين، اللام لام حراك مؤديه للزوجين، وهنا مقياس مثلث نواة الذره اللي هتؤدي للخلد ان كان ميمنه ولا ميسره. هذا المثلث عشان كل اصلها تتكرر تاني عشان يأكد لك ايوه هي دي اللي في النار. الكاف بوري كمان في النار، اللام دي بقى الحس والبصر اللي احنا فيه العتيد اللي مش عارف يروح فين ومش عارف حتى نوع السؤال اللي يساله علشان يهديه، مش عارف نوع السؤال مش فاضي. ففي بقانون واحد فاضي هو وبيسلم دماغه وبمقاتله بينه معلوم وخلاص هو عنده بلاء الدنيا كله، فبيسلم اهل المثلث. المثلث ينتهي من 7000 سنه، يشكل منظومه علميه ومنظومه للسياحه ومنظومه للرقي للتعامل ومنظومه تكون قدوه ومنظومه تكون قداس وبمنظومه تكون حب وبمنظومه تكون خير ما تعبد. المثلث نور. ليه بندور على اللي بيميتنا ونسيب اللي هو ما يحيينا؟ دعانا لما يحيينا. ليه؟ عشان يهربنا برق البصر، خلصت العمليه. هذا هلال المثلث واضح ماشي مما عمل التأديب. ولكن ما هي كاف تكوين واللام بتلاقي فيها بقى وما بينهما بين الجنه والنار اللي احنا بنشوفه. الى اين نحن ذاهبون؟ تعريف المثلث خفيف كده وهو رقيب علينا وبيسالنا الى اين نحن ذاهبون. وفي شهر مفترض فيه الصيام وفيه عيد، المفروض نكون سبب اهل اللب والعلم نكون لهم عيد بقانون فرض كفايه اللي في اليابان زي اللي في الصين. يطلبوا العلم لو في الصين علشان يحسنا ان كلنا امه واحده، من رجل واحد نواه وتعنصر وتشعب شعوب وقبائل يتعارف. اللي عنده علم يدي للتاني، اللي عنده فلوس يدي للتاني، اللي عنده سجاير يدي للتاني. لا المثلث 299 لو عرف ان الاثنين اول الازواج وال99 ناقصين الزوجين دول بس بيلعب بيهم في الحلبوكه وظبط حلبوكته يبقى تمام. ما هو اصل الكاف ما انت
ما هو انت دلوقتي واقف تتدبر في الكاف واللام، كل ايه محدثه اهو، احداث عظيم، حدث عظيم اهو، تلفاز ومحمول. في اللام دي لقينا فيها اهو، دلنا ربنا على العلم اهو، هلال المثلث، هلال قائم على هلال المثلث. البحث القائم على قرنين زوجين الاريال اهو، عشان يديك السبعه، عشان تحط رقم 8 عليه ترتقي. ف البدعه كل محدثه اي الحديث، الشيء الجديد، والحديث ده قائم ان يكون كذبه، وقائم ان يكون حقيقه، حقيقه من خلال احرف وارقام واهله ومواقيت، وحاجه تانية بالشكل اللي ايه نلبسه جلباب الباطل. فهنا يرانا الله الرقيب ويعتد، خليك عتيد وخش بطمأنينة وبسلام حتى تسأل بسلام. يبقى المحدثة الشيء الحديث، الحدث أي الشيء اللي بيعمل خضة ضجة، كل محدثة بدعة. المحدثة دي عرفنا ان الكل ايه، الكاف تكوين، نوع التكوين، اللام اللي فيها اللي هنقوله علشان نعرف الى اين نحن ذاهبون، وعرفنا ان هي بتودي لزوجين الجنة والنار، وهنشوف الاسباب. هنا بناخد بالاسباب، كل ده بنحلل معنى كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، علشان هنبدأ خطبة اسمها خطبة في الأمة، بقانون إمام يتقي ربه في هذا المثلث كفاية، والكل بيت في ذاته إمام، بيوتكم مساجد، حتى يعم علينا الخير واليمن والبركات في هذا الشهر العظيم بميقات هلال رمضان العظيم من بداية النشأة الأولى. ميقات لنا قبل أن نأتي حتى نتعلم منه، لأنه ميقات مبين ومعلوم في الأفق المبين، ويعلمك بزوجين المادة السوداء النشأة الأولى، عندما يقعد يومين يطلع في الثاني حتى تظبط عددك مثلثك مظبوط. 3 في 8 ب 24 ازاي يعني تديك النواهي اللي هي محور ارتكاز هذا المثلث الكوني العظيم. قلب النابض المؤدي لتغذية وتكوين، سبحانه في ملك من لواقح رياح يغذي شموس ومجرات وكواكب، وتحافظ على الطاقة الثابتة زي ثبات الطاقة، وكلهم في فلك يسبحون، وحاجة عظيمة، حاجة ما فيش فيها غلط، ما فيش إلا مثلث نقطة ظهر الواقع الرياح بتاعتنا، المخلفات اللي هي بتطير مننا وبتقعد علينا اهو برضه، لأننا في قارورة وليها نقاط وأبعاد ونسبة وتناسب حسب قانون الأصول. ما أصل أحيانا البدعة بتضل وبتهدي، والمحدثة دي بيبقى اللي حدث الحدث ده لقى نار، جاب منه شوية صح على شوية غلط، بيلحق علشان غيره إيه يلزق. ما توقفوش على الغلط وتسيب الصح وتختلف في الغلط زي اللي مش لاقي لك حاجة، لا ده الصح ده ليك مقالين. هو احمد ربك اللي جاب لك في 99% واحدة صح، حتى تبقى أنت الواحد اللي اتعادل. نبقى كملنا الزوجين أهو، مسكنا القرن الأول حطيناه في البعض بقانون قرنين كفاية، واحنا لهم محور ارتكاز والشغالة شغالة مع مراقبة الديمومة تأتون قرارة وقود، لأن خلايا الدوام موجود كامل. القانون اللانهاية مع مراعاة النظر للطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة أمنا حواء يساوي حركتهم دائمة 7 مليار، وإن فنوا فالمثلث قائم بذاته، ونحن نعي هذا الكلام من خلال قانون الذرة البحث القائم على مثلث نواة الذرة مرورا بالنانو حتى الفانتو، إلى أن تصل مدار النجم ال1000 عام وتبقى 1001، دول 99 بقوا 101، زادوا الزوجين، وهنا تحط الزوجين وتبعد عن الروح بقى، تلاقي نفسك الواحد اللي هيفتح لك الواحد، يبقى خالق ومخلوق، ويبقى كله باين بعضهم على بعض ظاهرة. سبحانه ملكه ملك عظيم. يبقى ده المحدثة حدث، أقام حدث عظيم، كل محدثة بدعة أبدع في هذا الحدث، وكل بدعة ضلالة
الإبداع ده كنا منتظرين. ليه؟ لأن احنا ضالة وبندور على شيء عايزينه ومش عارفينه، وربنا بعته لنا عشان يعلمنا ايه؟ ان الضالة دي في النار زي الناقة وصاحبها اللي تاهت منه في الجبل، يكون لنا مقياس مثلث نواة الذرة لاختصار اللي اما بعد فقط، وانتوا اللي هتكملوا، لان انا يا دوب اطلع على 3 درجات وانزلهم واوصل لاما بعد وانا على الارض، واسيبكم تقولوا في اما بعد ماليش ده. انا همسككم اما بعد وصاحبها مين وبقانون احرف الارقام وكده. الحمد لله رب العرش العظيم. انا اجبت في هذا الشيء قبل ان اعمل فيه وبعد ان عملت فيه، لان مثلث كون عظيم ينير للامم كافه مع مراعاه وضع الديمومه نورثها كده بشيء وسلام.